عسلامة. اليوم باش نقدم لكم recette شوربة فريك بالبوري سهلة برشا. أول حاجة نصبوا شوية زيت زيتونة في الطنجرة، نحطوا شوية طماطم معجونة، باش نحطوا المكونات مع بعضها، شوية عدس مغسول، جلبانة، حمص منفخ وبصل. نصبوا عليهم شوية ماء يغلي ونحركوا. نحطوا شوية كركم، راس حانوت، فلفل أحمر، ملح، فلفل أكحل، ونحطوا شوربة الفريك. حركوا شوية ونصبوا إترا ونص ماء يغلي، حركوا كل شيء ونغطيو الطنجرة، نخليو الشوربة تغلي لمدة ساعة، ونجيو في كسرونة أخرى نصبوا شوية ماء يغلي، ناخذوا حوتة بوري نظيفة بطبيعة الحال ونخليوها تغلي لمدة 10 دقايق. بعد ساعة تفقدنا الشوربة لقيناها حضرت، حطينا فيها الحوتة بعد ما نظفناها بالشوك، زدت شوية فلفل أكحل. بعد 5 دقايق شوربتنا حضرت، وصحة وبالشفاء.